وبعدين وبعدين baby بعتلك cadeau. وين بعتي لي cadeau؟ لي بعتي لي موز؟ موز مقشرة. يا الواحد بيقول لي شو اسمه اسود، عشك اسود، حب عش ابيض كيف وجهي بيشبه وجهي. حبيتها هيدي. ايه ولا عشي بيشبه وجهي، بعدين هو عشي بيشبه. حلو كتير، كربوج هيك مثلي وابيض منفوخ. ومنفوخ، اكيد ما في زنبور. يا مصدق. ايوه وبعدين فهمنا فهمنا فهمنا، صرتوا كلكم بدكم تجوا تنظفوا. انت حاج تبعت لي باذنجان، انا ما بحبه لباذنجان، ما بحبه، بحب الموز، انا بحب الموز. حتى لنا غنية موزي موزتين لا في غنية؟ ايه وحدة اصلا طلعت غنتها، بدك تشوف قد إيه العالم هبل. طلعت غنت وعن جد انطشوا فيها العالم. طلع موزي بتقول موزي موزتين اوتي اوتفتين أربع خمس هيك. يعني أغنية البيضة، بيضات. في طبعا البيضات كمان. أيوه. في اغنية البيض، بيضة مسلوق، بيض مسلوق كمان. ولا في كثير أغاني. يلا اكتب موزي موزتين. ايه اكتبي موزي موزتين. مقشرين ولا لا؟ مقشرين؟ لا مثل ما هني اطيب. شو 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 تعال تعال تعال، انت شو عم تحكي؟ لك لك بيحكوا مع بعض من عندي، يعني الواحد حزر شو قال اللي بيضيع العراقيين وهيك يفوتوا لعندي بال live بيلاقوهم. ما طلع غير موزة. إيش معنى موز؟ ما في ما في حبيبي هيك. انت حكى لنا هيك. يا حبيبي وصلتي للبيض قلبي يعمل لي. قومي رقصي وفرجينا رقصك. من شوي رقصت تعبت، خلص حلو عني، حلو عني، اطلعوا من راسي. على فكرة أنا شعراتي والله العظيم أنا سلي من وقت ما قصيت غيرتي وما بقى طقت شعراتي، ما بقى حبيتهم، ما بعرف يعني ما بعرف، ما بقى حبيتهم، ما بعرف. أنا أنت وبتنام بتحلم فيني؟ نصحانة بعرف. هلا ضعفت شوي بعد، كنت أنصح من هيك. شوفينا شوفينا ولا فاتحة سوبر ماركت لأنه اللي بده يبعث لي موز بدي اعمل له block لانه قرفتوني. واحد كاتب لك انجي وشيراز لساتكم صحبة؟ شو بدنا هالزبالة، بشرفك ما تجيبي لي سيرتها. يا النور جد بقى. شو خصه؟ مش خايفة من ربنا؟ يا الله، انت شو بدك بيني وبين ربي؟ ليه بدي خاف؟ انا شو عاملة؟ انا شو عاملة؟ انا قتلت شي؟ قتلت شي؟ اذيت شي؟ حكيت على حدا بشي غلط؟ ظلمت حدا؟ غير ما الكل بيظلمني والكل بيلعب فيني والكل بده يعمل شيء مثل هيدي الشلكة شيراز ناكت. ما يعني ما بدي اقعد سبسي وقعد افتح مواضيع ما لي خلاقة. تقعد تهدد بدها تحبسني. روحي روحي كل خرا انضبي ولي، روحي كل خرا، تعي اشتكي مثل طيزي، انا اللي مشتكيه عليكي تقبريني، سرقتي الانستغرام تبعي اخذتيه وصرتي تنزلي قصص تاكلي هوا وسنة عم تلعبي بعقلاتي يا بنت الحرام. شو فتح الموضوع هلا؟ فكرتني انه مخبرتك كم قصة فكرتيهم مزبوطين. تهددني، طلعت تعمل لي tag وتبعت لي قصص من ال fake على اساس ما بعرف انه انت يا خريه. ماني حافظتها. هيك عبالك هيدا؟ كسرها على راسي قصدي هبلة. كبيرة. آهي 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 فرحة حياتي ايه. يلا بحبكم كثير، بتمنى ما بقى تفتحوا لي سيرة حدا، لأنه عن جد أنا ما بقى إلي خلاق سيرة حدا، ما إلي خلاق خلص. يعني ما تفتحوا لي ولا موضوع، ولا موضوع بتدخل هول القصص، المشاكل القديم، وطي شوي، مشاكل القديم وقصص هيك please. أنا ما بقى بدي أسمع ولا بقى بدي أحكي، ما تخلوني أطلع أحكي، أنا بفجر بفجر، ما تخلوني أطلع أحكي، ما تخلوني أطلع بجيب هول القصص القديمة. أنا صار لي سنة عم ينلعب فيني وعم بيصير فيني كل هول القصص، يعني خلص هلا وصلت لمرحلة عرفت كل شيء وهيك وخلص، بس ما الي خلق اقعد احكي ارجع فيهم لانه تعبت، انا بنت تعبت. فلهيك سكروا على الموضوع وخلينا هيك نطلع كل يوم نرقص وننبسط وارجع افتح live وانبسط معكم. انا كثير عم بنبسط معكم وقت عم بطلع، وانا كثير مبسوطة انه انتم هالقد بتحبوني. فبترجاكم please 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 ما بقى حدا يفتح موضوع المشاكل معي او تسموا لي اسامي، ما بدي موضوع حدا. بدكم تحضروني بتفوتوا بتحضروني بتجيبوا سيرتي بس اذا بتريدوا. deal؟ اتفقنا؟ ما بدي بقى اسمع سيرة حدا. مش انه انا تهددت خفت من هيدي الشلكة، لا، هاي الشلكة شيلوا لي اياها على جنب، اصلا هي حسابها رح يكون عصير، في غيري بده ياخذ حقي، انا ما بقى لي فيها و already اشتكيت عليها هون بسوريا. فخلص خلينا هيك مبسوطين وعم نرقص وعم نغني وعم نضحك، بس ما تستفزوني وتجيبوا قصص قديمة please. okay؟ بحبكم كتير، وانا رح سكر لانه بدي اقوم نظف البيت. يعني شو بدي اخبركم البيت منظر، يعني منظر مخيف مخيف مخيف. بألوان كمان. وانا شو بدي اقول لكم، انا بالنسبة انا كثير في برامج عم يطلبوني وهيك وكل شيء، بس انا ما عم بقدر اطلع لانه بهالفترة يعني اصلا وعندي مشاكل وهيك ما عم بقدر اطلع. بس ان شاء الله قريبا رح اعمل مقابله مع حدا كثير معروف وبكره بتشوفوا. وهلا انا فضيت، هلا بطل عندي شيء، يعني هلا صار فيني فوت تمثيل، صار فيني، وهلا شوي شوي عم تروح يعني بتخلص قصة الكورونا وهيدي البطيخ. فان شاء الله بتشوفوني بقصص كثير حلوة، ورح رح احاول قد ما فيني انه فرجيكم فني.